حاجة تطلعوا تكبوا فتن على السوريين وخاصة بلبنان. حاجة تطلعوا تكبوا فتن، حرام عليكم. لك حرام، ما بكفي حروب وزلازل وقهر وتشريد وقتل وأموات ودم، ما بكفي؟ لك بكفي. عند رب العالمين ما حيسألك ربنا إذا أنت لبناني أو سوري أو فلسطيني أو مصري أو أردني أو عراقي. ما حيسألك ربنا أنت شو جنسيتك أو شو طائفتك. بدكم تتحاسبوا على اللي عم تعملوه. السوري المجرم القاتل ما بيمثل سوريا. اللبناني المجرم الحرامي ما بيمثل لبنان. كل واحد بيمثل حاله باللي بيعمله، وبتنحسب على نفسه باللي بيساويه. اتركوا السوريين بحالهم، لك بكفي، بكفي. الدنيا دولاب، يوم إلك ويوم عليك، ما بتعرف امتى بيبرم الدولاب وبيجي عليك. قال لا تشمت في أخيك يشفيه الله ثم يبتليك.